أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة، يعني القيامة، لآتية يجازي المحسن بإحسانه والمسيء بإساءته، فاصفح الصفح الجميل فأعرض عنهم واعف عفوا حسنا، نسختها آية القتال. الله. إن ربك هو الخلاق العليم بخلقه. قوله تعالى: ولقد آتيناك 7 من المثاني، قال عمر وعلي: هي فاتحة الكتاب، وهو قول قتادة وعطاء والحسن وسعيد بن جبير. أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي أخبرنا محمد بن يوسف حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا آدم حدثنا ابن أبي ذئب حدثنا سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أم القرآن هي 7 المثاني والقرآن العظيم. وعن ابن مسعود قال: في 7 المثاني هي فاتحة الكتاب، والقرآن العظيم هو سائر القرآن. واختلفوا في أن الفاتحة لمن سميت مثاني. قال ابن عباس والحسن وقتادة: لأنها تثنى في الصلاة فتقرأ في كل ركعة. وقيل لأنها مقسومة بين الله وبين العبد نصفين، نصفها ثناء ونصفها دعاء، كما روي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله عز وجل: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين. قال الحسين بن الفضل: سميت مثانية لأنها نزلت مرتين، مرة بمكة ومرة بالمدينة، كل مرة معها 70,000 ملك. وقال مجاهد: سميت مثانية لأن الله تعالى استثناها وادخرها لهذه الأمة فما أعطاها غيرهم. وقال أبو زيد البلخي: سميت مثاني لأنها تثني أهل الشر عن الفسق، من قول العرب: ثنيت عناني. وقيل لأن أولها ثناء. وقال سعيد بن جبير عن ابن عباس: إن 7 المثاني هي السبع الطوال، أولها سورة البقرة وآخرها الأنفال مع التوبة. وقال بعضهم: سورة يونس بدل الأنفال. أخبرنا أبو سعيد أحمد بن إبراهيم الشريحي أن أنبأنا أبو إسحاق الثعلبي حدثنا أبو محمد الحسن بن أحمد المخلدي
أخبرنا أبو بكر محمد بن حمدون بن خالد وعبد الله بن محمد بن مسلم قال أنبأنا هلال بن العلاء حدثنا حجاج بن محمد عن أيوب بن عتبة عن يحيى بن كثير عن شداد بن عبد الله عن أبي أسماء الرحبي عن ثوبان رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى أعطاني 7 طوال مكان التوراة، وأعطاني 100 مكان الإنجيل، وأعطاني مكان الزبور المثاني، وفضلني ربي بالمفصل. وعن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أوتي النبي صلى الله عليه وسلم 7 طوال، وأعطي موسى 6، فلما ألقى الألواح رفع 2 وبقي 4. قال ابن عباس: وإنما سميت 7 الطوال مثانية لأن الفرائض والحدود والأمثال والخبر والعبر ثنيت فيها. وقال طاووس: القرآن كله مثاني. قال الله تعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية. وسمي القرآن مثانية لأن الأنباء والقصص ثنيت فيه. وعلى هذا القول المراد بالسبع 7 أسباع القرآن، فيكون تقديره على هذا وهي القرآن العظيم. وقيل الواو مقحمة مجازه ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. قوله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، زدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله عز وجل: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. ذكر الله تعالى أنه سبحانه ما خلق هذه المخلوقات العظيمة السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق، فهو سبحانه الخلاق العليم المعبود حقا، وما خلق هذه المخلوقات عبثا، كما أنه لم يخلق الثقلين الجن والإنس إلا لعبادته، كما قال جل وعلا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قد جاءت آيات كثيرة بهذا المعنى العظيم، كقول الله تعالى على لسان المؤمنين الذاكرين الله المتفكرين في ملكوت السماوات والأرض، في سورة آل عمران، في آخر سورة آل عمران: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. يقولون: ربنا ما خلقت هذا باطلا. علموا علم اليقين بأن ما خلق الله هذه المخلوقات إلا لحكمة عظيمة. تعالى الله عز وجل أن يخلق هذا الخلق عبثا. ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وقال جل وعلا في الأنبياء: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقال جل وعلا في آخر سورة المؤمنون: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، ينزه الله عز وجل نفسه
أن يكون خلق الخلق عبثا، تعالى الله عن ذلك. وقال جل وعلا في سورة صاد: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. هذا الظن الفاسد الباطل هو ظن الكافرين الضالين. أما المؤمنون فينزهون ربهم، كما في سورة آل عمران من ذكر عباد الله المؤمنين المعتبرين المتفكرين: سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وقال جل وعلا في سورة النجم: ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. وقال في سورة القيامة: يحسب الإنسان أن يترك سدى، يعني ما خلق سدى بل خلق لأمر عظيم وأمر جليل لعبادة الله عز وجل وحده. وهذه الآية في سورة الحجر: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق، مثل هذه الآيات في هذه المعنى. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. وفي هذه الآية تسلية لرسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث أن هذه السورة سورة الحجر سورة مكية، ومعلوم ما كان يعاني الرسول صلى الله عليه وسلم في العهد المكي من أذى المشركين وعنادهم واستكبارهم. فبين الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم أن هؤلاء المكذبين المعاندين مخالفين لما خلقوا من أجله، ومخالفين لما خلق الله السماوات والأرض من الحق والعدل، وهم بين أمرين وفق ما تقتضيه حكمته البالغة: إما أن يعذبهم ويعاقبهم في الدنيا مع ما يدخره لهم من العذاب في الآخرة، وإما أن يؤخرهم ليوم عظيم وهو الساعة، كما قال تعالى في شأنهم في آخر سورة القمر: بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. والعجيب التشابه في الآيات بين هذه السورة سورة الحجر وسورة القمر، فإن سورة القمر ذكر الله عز وجل فيها مصالح الهالكين السابقين، ثم أردفها بقوله جل وعلا: أكفاركم، والخطاب لقريش، أكفاركم يعني أنتم الكافرون بالله المستكبرون المعاندون، أكفاركم خير من أولئكم السابقين أم لكم براءة في الزبر أم تقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. وهنا قال جل وعلا: وإن الساعة لآتية، يعني أنهم ينتظرون إما أن يأتيهم العذاب فيعذبهم الله عز وجل في الدنيا ومع ما يدخره الله لهم من العذاب في الأخرى، كما قال جل وعلا: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون، وسبق الكلام عليها. فأشار الله عز وجل إلى هنا إلى أنه سيأتيهم العذاب على أيدي المؤمنين، سيهزم الجمع ويولون الدبر. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم وكان عمر رضي الله عنه يقول: كنت أقرأها فأقول من الجمع وما الدبر، حتى إذا وقعت بدر
تلاها النبي صلى الله عليه وسلم وهم مولون مهزومون، فقال سيهزم الجمع ويولون الدبر، فذكرنيها وعلمت أنها في هذا الشأن. فإن الله عز وجل توعد الكافرين بالعذاب على أيدي المؤمنين كما سبق معنا الكلام عليه في الدرس الماضي، ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر، أن القول الراجح فيه أنه العذاب على أيدي المؤمنين بالجهاد في سبيل الله، وقد عذب الله المشركين على أيدي المؤمنين في بدر وغيرها، وهم الذين ولوا الدبر فيها وفي أحد وفي كثير من غزوات الرسول صلى الله عليه وسلم. فإذا سلموا من عذاب الدنيا فلا يحسب أحد أنهم سيسلمون من عذاب الآخرة، فإن عذاب الآخرة أشد وأبقى. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. وهنا قال جل وعلا وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. فأمر الله جل وعلا نبيه صلى الله عليه وسلم بأن يصفح ويعفو ويتجاوز عن هؤلاء المشركين الضالين. وهذه السورة سورة مكية، ولم يحن بعد الجهاد والقتال. والمقصود بالصفح هنا أنه ما يأتيه من الأذى والتكذيب والعناد والاستكبار في مكة يقابله بالصفح، وقد كان كذلك صلى الله عليه وسلم، فيقابله بالصفح الجميل. بل إن نبينا صلى الله عليه وسلم كان حريصا على قريش أن تهتدي وتستجيب لأمر الله وتطيع الرسول صلى الله عليه وسلم فيما جاءهم به، لكنها استكبرت وعاندت، فخرج النبي صلى الله عليه وسلم يعرض نفسه لعل الله أن يهيئ له من الناس من يعينه وينصره. فخرج إلى الطائف صلى الله عليه وسلم، ذهب وحيدا إلى الطائف، فعرض على أهل الطائف دعوته وما جاء به وأنه رسول الله، فكان جوابهم أسوأ جواب وأقبحه، بل أغروا به سفهاءهم. فرجع بأبيه وأمي صلى الله عليه وسلم قد أدميت عاقبه، رجع إلى مكة مهموما من شدة ما يجد من تكذيب الناس وأذاهم واستهزائهم، حتى يقول حتى صرت بقرن الثعالب، يعني ذهب وصل حول قريب من مكة. فجاءه جبريل وقال هذا ملك الجبال إن شئت أن يطبق عليهم الأخشبين. فقال صلى الله عليه وسلم بل أصبر لعل الله أن يخرج من أصلابهم من يعبد الله وحده. فصفح عليه الصلاة والسلام صفحا جميلا، والصفح الجميل هو الذي لا عتاب فيه، قد وصفه الله بالجمال، وصف كذلك صبر جميل وصفح جميل وهجر جميل، هذا كله معنى زائد. الصفح إذا وصف بالجمال فإن له معنى زائد، وقد قال العلماء أن الجميل هو الذي لا عتاب فيه، والصبر الجميل الذي لا شكوى فيه، والهجر الجميل لا أذية فيه. أحسنت، لا أذى فيه. فهذه الثلاثة كلها وصفت بالجمال، وصفها الله بالجمال والكمال والتمام. فالصفح الكامل التام هو الذي لا عتاب فيه. فالنبي صلى الله عليه وسلم صفح عنهم، بل جاءه جبريل عليه السلام معه ملك الجبال، يعني يستأذنه أن
يطبق عليهم الأخشبين، فالنبي صلى الله عليه وسلم صفح وقال لعل الله أن يخرج من أصلابهم من يعبد الله، وكان كذلك، فخرج من أصلابهم رجال صالحون مؤمنون مجاهدون من الصحابة ومن التابعين عليهم رضوان الله، فكان كما قال صلى الله عليه وسلم وكما أراد الله له، فإن الله عز وجل أرشده إلى الصفح الجميل، فقال فاصفح الصفح الجميل. ثم قال إن ربك هو الخلاق العليم. إن ربك هو الخلاق العليم، والخلاق صيغة مبالغة تدل على القدرة التامة على الخلق سبحانه. خلاق عليم. وجاءت هذه الآية بعدما أمر الله نبيه بالصفح عن الكافرين والمشركين، وكأن فيها إشارة إلى أن الله يخلق من هؤلاء المكذبين من يكون مؤمنا مناصرا للرسول صلى الله عليه وسلم، كما قال صلى الله عليه وسلم لعل الله يخرج من أصلابهم من يعبد الله وحده. قد أشار إلى ذلك بعض المفسرين كالطاهر بن عاشور رحمه الله في تفسيره، كأنه فهم من هذه الآية إشارة إلى أن الله عز وجل سيخلق من هؤلاء المشركين ويخرج من أصلابهم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا، فكان كذلك. ثم قال الله عز وجل ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. هذه الآية العظيمة كريمة التي فيها تنويه عظيم وتفضل كريم من الله عز وجل على نبيه وعلى الأمة، بأنه آتاه سبعا من المثاني والقرآن العظيم. وقد اختلف المفسرون في المقصود من قوله تعالى سبعا من المثاني على أقوال. القول يعني ما المقصود بآتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم؟ القول الأول من أقوال المفسرين أنها فاتحة الكتاب، وهذا عليه أكثر المفسرين، وهو قول أكثر الصحابة رضوان الله عليهم، قول عمر وعلي وابن مسعود وأبي هريرة والحسن وأبي العالية ومجاهد والضحاك وسعيد بن جبير وقتادة. والقول الثاني أنها السبع الطوال. السبع الطوال ما هي؟ البقرة وآل عمران والنساء والمائدة والأنعام والأعراف والأنفال والتوبة. الأنفال والتوبة كأنهما سورة واحدة، هذه سبع طوال. وقيل أن التوبة ويونس، لكن الأرجح أنه الأنفال والتوبة، لأن الأنفال والتوبة كأنهما سورة واحدة تشابههما كما. وهذا الذي أشكل على الصحابة رضي الله عنهم، هل التوبة هل الأنفال سورة منفردة أم هي بعض سورة من البراءة، يعني براءة تكمل الأنفال وتتمها، أم أنها براءة سورة منفصلة عن الأنفال. وسبق معنا أن هذا الإشكال جعل الصحابة رضي الله عنهم لا يكتبون بسم الله الرحمن الرحيم بعد براءة لشكهم في أنهما سورة واحدة، الأنفال والتوبة. فإذن السبع الطوال هذه هي البقرة وآل عمران والنساء والمائدة والأنعام والأعراف والأنفال والتوبة، هذه سبع طوال. وقالوا إن هذه السبع الطوال سميت مثاني لأن الفرائض والحدود والأمثال والعبر
ثبتت فيها وتثنى الأمر بها، يعني ذكر مثنى، يعني يثنى بذكر هذه الفرائض والحدود في هذه السور. والقول الثالث في السبع المثاني والقرآن العظيم أنها هي السور التي دون الطوال والمئين وفوق المفصل، ويستدلون بما روي عن ثوبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله أعطاني السبع الطوال مكان التوراة، وأعطاني المئين مكان الإنجيل، وأعطاني المثاني مكان الزبور، وفضلني بالمفصل. لكن هذا الحديث فيه ضعيف لا يثبت. القول الرابع أن السبع المثاني هي القرآن كله، وهذا القول مروي عن ابن عباس وطاووس. ودليل هذا القول قوله تعالى: كتابا متشابها مثاني، فوصف الله عز وجل القرآن كله بأنه مثاني، كما في سورة زمر: كتابا متشابها مثاني. وسبق معنا أن مقصود مثاني هنا أنه يثني الله عز وجل بالخبر مرة بعد أخرى، وبالحكم مرة بعد أخرى، يذكره الله عز وجل في السورة الواحدة وفي السور. فهكذا القرآن مثاني، كله مثاني من هذا القبيل. هذا مجمل أقوال المفسرين رحمهم الله في السبع المثاني والقرآن العظيم. لكن الصحيح من الأقوال هو القول الأول الذي عليه الجمهور، وعليه أكثر المفسرين وأكثر الصحابة رضوان الله عليهم. نقول الصحيح ولا نقول الراجح لورود الحديث الثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم في تفسير هذه الآية الكريمة. فقد أورد البخاري رحمه الله في صحيحه عند تفسير هذه الآية بسنده عن أبي سعيد المعلى قال: مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أصلي فدعاني فلم آته حتى صليت، ثم أتيت فقال: ما منعك أن تأتيني؟ فقلت: كنت أصلي. فقال: ألم يقل الله: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم؟ ثم قال: ألا أعلمك أعظم سورة في القرآن؟ قبل أن أخرج من المسجد فذهب النبي صلى الله عليه وسلم ليخرج فذكرته فقال: الحمد لله رب العالمين. هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. فهذا نص بأن السبع المثاني والقرآن العظيم هو الحمد لله رب العالمين، الفاتحة. ولما جاء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أم القرآن هي السبع المثاني والقرآن العظيم. وقد قال الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله في تفسيره أضواء البيان: فهذا نص صحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أن المراد بالسبع المثاني والقرآن العظيم فاتحة الكتاب. وبه تعلم أن قول من قال إنها السبع الطوال غير صحيح، إذ لا كلام لأحد معه صلى الله عليه وسلم، ومما يدل على عدم صحة ذلك القول أنها السبع الطوال أن آية الحجر هذه: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم، آية الحجر مكية، والسبع الطوال ما أنزلت إلا بالمدينة، أغلبها مدني، البقرة وآل عمران والنساء، المائدة مدني، والتوبة، الأنفال، كلها مدني.
فكيف تفسر بأنها 7 المثاني وهي ما نزلت إلا بالمدينة إلا الأنعام والأعراف، فهما مكيتان. فالقول الصحيح أن 7 المثاني هي الفاتحة، فاتحة الكتاب. وإذا خلصنا بأن القول الصحيح هو أن 7 المثاني هي الفاتحة لقول الرسول صلى الله عليه وسلم: علمنا يقينا أن آياتها 7. وعلمنا من الحديث القدسي الذي فيه أن الله عز وجل قال: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله عز وجل: حمدني عبدي. وإذا قال العبد الرحمن الرحيم قال الله عز وجل: أثنى علي عبدي. وإذا قال العبد مالك يوم الدين قال الله عز وجل: مجدني عبدي. فهنا بدأ بقوله: قسمت الصلاة. الصلاة هي الفاتحة، ولذلك من أسمائها، من أسماء الفاتحة الصلاة. قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال عبد الحمد لله، فأولها قطعا هو الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وقول الله عز وجل: ولقد آتيناك 7 من المثاني، يدل على أن آياتها 7. ونحن نجد في المصحف أن الآية الأولى هي بسم الله الرحمن الرحيم، والآية 7 إيش؟ صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولو كانت البسملة آية من سورة الفاتحة لما بدأ في الحديث القدسي بالحمد، الحمد لله رب العالمين. ثم إن القول بأن البسملة آية من الفاتحة يدل على أن من أسقطها ولم يقرأها في الصلاة تبطل صلاته، لأنه لم يأتي بفاتحة كاملة. لكن الصحيح أن البسملة ليست آية من أول سورة الفاتحة، بل ولا من أول كل سورة، وإنما جعلها الصحابة رضي الله عنهم استفتحوا بها القرآن كما يستفتح بها في الصلاة، قراءة القرآن في الصلاة. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه يستفتح يستعيذ ويستفتح دعاء الاستفتاح ثم يستعيذ ثم يبسمل سرا كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يقرأ الفاتحة جهرا في الصلاة الجهرية. فيكون هنا الآيات، آيات الفاتحة 7، تبدأ بالحمد لله رب العالمين الأولى، والسادسة صراط الذين أنعمت عليهم، صراط الذين أنعمت عليهم، والسابعة غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذا هو الصحيح في آيات الفاتحة، وهذا يوجد في بعض المصاحف. وأذكر أنه في صغري كان عند الوالد رحمه الله مصحف فيه هذا الترقيم في الآيات، أنه لا يجعل بسم الله الرحمن الرحيم الآية الأولى، بل الآية الأولى الحمد لله رب العالمين، ويجعل الآية السادسة صراط الذين أنعمت عليهم. وهذا لعله هو الراجح في تقسيم الآيات، آيات الفاتحة التي هي 7 كما قال الله عز وجل: ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم. وقول الرسول صلى الله عليه وسلم: هي 7 المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته، يفيد بأن الفاتحة يطلق عليها القرآن العظيم، يعني هي القرآن العظيم، فهي 7 المثاني والقرآن العظيم، وذلك والله أعلم لاشتمالها على معاني القرآن كله، لذا جعل الله قراءتها ركنا
في كل ركعة من كل صلاة، لا تصح الصلاة إلا بقراءتها. وحيث أن هذه الآية ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم نزلت في سورة مكية ولم يكتمل إنزال القرآن بعد، لما نزلت هذه السورة لم يكتمل إنزال القرآن بعد. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لم يكتمل القرآن العظيم الذي هو ما بين دفتي المصحف، فلعل فيه دلالة على أن القرآن العظيم هنا ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم والفاتحة، كما هو قول جمهور المفسرين، جمهور الصحابة رضي الله عنهم. وكما في الحديث السابق في الصحيح، في صحيح البخاري، وجعله تفسيرا لقول الله تعالى ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. وهذه الواو العاطفة ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم الذي في قوله تعالى والقرآن العظيم لا تدل على المغايرة، فالشيء الواحد إذا ذكر بصفتين مختلفتين جاز عطف أحدهما على الأخرى، لأن اختلاف الصفات يقوم مقام اختلاف الذوات، كقول الله تعالى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى، فهنا عطف ولكنه الموصوف واحد سبحانه، لكن لما اختلفت الصفات جاء العطف بالواو، وهذا معروف عند العرب، كقول الشاعر إلى الملك القرم وابن الهمام وليث الكتيبة في المزدحم. إلى الملك القرم وابن الهمام، الواو هنا الوصف ابن الهمام هو الملك القرم. ويحسن هنا أن نذكر بعض فضائل هذه السورة العظيمة، سورة الفاتحة. وقد قال العلماء رحمهم الله إنه لم يثبت في فضائل شيء من السور أكثر مما ثبت في فضل هذه السورة، سورة الفاتحة، فجاء في فضلها أحاديث كثيرة، كما في حديث السابق الذي حديث سعيد بن المعلى. وأيضا روى الترمذي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي بن كعب أتحب أن أعلمك سورة لم ينزل في التوراة والإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها؟ قال نعم يا رسول الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف تقرأ في الصلاة؟ قال أقرأ بأم القرآن. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ما أنزلت في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في القرآن مثلها. الحديث صححه الألباني، رواه الترمذي وصححه الألباني. ومن فضائلها أنها نزلت من كنز من تحت العرش، فعن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله عز وجل أعطاني فيما من به علي قوله إني أعطيتك فاتحة الكتاب وهي من كنوز عرشي قسمتها بيني وبينك نصفين. وما رواه مسلم أيضا وغيره عن ابن عباس رضي الله عنهما قال فيما بينما جبريل عليه السلام قاعد عند النبي صلى الله عليه وسلم سمع نقيضا من فوقه فرفع رأسه فقال هذا باب من السماء فتح اليوم لم يفتح قط إلا اليوم، فنزل منه ملك فقال هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم، فسلم وقال أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة لن تقرأ بحرف منهما إلا أعطيته. وأيضا مما
جاء في فضلها أنها رقية كما في حديث أبي سعيد الخدري قال: وما أدراك أنها رقية لما رقى اللديغ ففيها شفاء من السم. وقد جاء عن الحسن البصري أن الله أنزل 100 كتاب و4 كتب، جمع علمها في الأربعة، وجمع علم الأربعة في القرآن، وجمع علم القرآن في المفصل، وجمع علم المفصل في أم القرآن، وجمع علم أم القرآن في هاتين الكلمتين: إياك نعبد وإياك نستعين. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والصلاة أفضل الأعمال، وهي مؤلفة من كلم طيب وعمل صالح، أفضل كلمها الطيب وأوجبه أم القرآن، وأفضل عملها الصالح وأوجبه السجود. وقد ذكر العلماء أنها مع قصرها تشمل أنواع التوحيد الثلاثة: الربوبية والألوهية والأسماء والصفات، كلها قد جاءت في هذه السورة العظيمة. وأيضا أنها تشمل شفاء الأبدان وشفاء القلوب، وشفاء القلوب أعظم وأهم. قال ابن القيم رحمه الله في هذا الصدد: فأما اشتمالها على شفاء القلوب فإنها اشتملت عليه أتم اشتمال، فإن مدار اعتلال القلوب وأسقامها على أصلين: فساد العلم وفساد القصد، ويترتب عليه داءان قاتلان هما الضلال والغضب. فالضلال نتيجة فساد العلم، والغضب نتيجة فساد القصد، وهذان المرضان هما ملاك أمراض القلوب جميعها. فهداية الصراط المستقيم تتضمن الشفاء من مرض الضلال، ولذلك كان سؤال هذه الهداية أفرض دعاء على كل عبد، وأوجبه عليه كل يوم وليلة في كل صلاة لشدة ضرورته وفاقته إلى الهداية المطلوبة، ولا يقوم غير هذا السؤال مقامه. ولتحقيق إياك نعبد وإياك نستعين علما ومعرفة وعملا وحالا، فيتضمن الشفاء من مرض فساد القلب والقصد. وقال شيخ الإسلام رحمه الله: تأملت أنفع الدعاء فإذا هو سؤال العون على مرضاة الله، ثم رأيته في الفاتحة في قول الله عز وجل: إياك نعبد وإياك نستعين. والكلام عن هذه السورة العظيمة كلام يطول وهو مهم وعظيم، ينبغي يا إخواني أن نقرأ فيه ونتدبر في هذه السورة العظيمة. فإذا كان الله عز وجل أمرنا بتدبر القرآن كله، أفلا يتدبرون القرآن؟ ولقوله تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. فكذلك هذه السورة العظيمة ينبغي أن نتدبرها أعظم تدبر، فهي أولى بأن نتدبرها، لأننا نقرأها في اليوم والليلة 17 مرة قراءة واجبة، فينبغي أن نعرف لهذه السورة فضلها وعظيم ما امتن الله عز وجل بها علينا. فإن الله عز وجل خص هذه الأمة بهذه السورة وأنزلها من كنز من كنوز العرش، فنحمد الله عز وجل على أن فضلنا على كثير ممن خلق، وفضلنا بهذا القرآن الكتاب العزيز، وفضلنا بهذه السورة، سورة الفاتحة. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.